الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا. سبحان الله. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. سبحان الله. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما
يوم يقوم الروح يوم يقوم الروح يوم يقوم الروح يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن. سبحان الله. سبحان الله. لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن. سبحان الله. سبحان الله بابا ما شاء الله. لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. سبحان الله. سبحان الله. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. سبحان الله بابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. سبحان الله. سبحان الله. فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه. سبحان الله. واقع يا الله. سبحان الله. سبحان الله. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. سبحان الله. سبحان الله ما شاء الله. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. لإيلاف قريش إيلافهم
إيلافهم رحلة الشتاء والصيف سبحان الله. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع. سبحان الله. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم.